اكتر فوليوم بصحتك؟ شكرا. نسمع صوت واحد من غزة هلا بس بحكي. امبارح حكيت معه وانا بالتليفون كنت اسمع القصف. ايمن ادي شعلتنا وشمعتنا لساتها ما انطفت، الكلمة الأولى انقالت الثانية عنا طلعت، عيون دموعها نشفت ألم بهلة الكون، حلم عايش عشانه قالب لم وممنون، ديار كمان مزونة باسم البي ار، جينا وعديناه قوتنا من عينينا وارواحنا إلها، ضربك خبط وصابت هدف احنا إلها، تذكر أو ما تتذكر جيشك علينا تشبر لما كنا ندافع له نحيي الله أكبر، تذكر أو ما بتذكر جيشك علينا تشبر لما كنا ندافع له نحيي الله أكبر. ضمي في كلمة مهمة لو كنا العربية بالواقع أصابع التهمة عليكم بالقضية، ودافع كل واحد إنه خاضع للدافع لمنصب الرئيس راكع، وأمي كان رحلة كل الزعامة ساكنة وبتعترض على موقف النظام، عدم اتخاذ موقف بمثابة حكم إعدام على غزة 800 شهيد، وإحنا مش حاسين بنخزي فيشنا كمان غارة كمان مجزرة كمان حارة الوطن أكبر والقوات مش قادرة تقرر معبر رفح يا مبارك، النبي وصلك عشارة واجبك إنك تساعد، وبما إنك على كرسي مهم قاعد خذ قرار خليك يدع كلمة منك بالمسكن، بعجت عن وصف القصف بغزة بالبرنامج، كل يوم بشوف أموات أكثر من أحياء الحياة، يا بشار حافظ على قبل أسد بالغالي، موت ملك ولا تعيش حيوان قيادي، تذكر أو ما تتذكر جيشك علينا تجبر لما كنا ندافع له نحيي الله أكبر، تذكر أو ما تتذكر جيشك علينا تجبر لما كنا ندافع له نحيي الله أكبر. تخيلوا بكره تلف معايا دايره الطياره اروح اقصف نص تل ابيب، تخيلوا نص تل ابيب تنمحى. ده شوف شو العالم العربي بده يحكي، ده شوف شو امريكا بدها تحكي، ده شوف يعني بحسوا دمنا رخيص. انا بقول شيء واحد يا القانون منسوج من خيوط عنكبوت مقبضة، حشرات صغيرة حشرات كبيرة تسلك طريقها، واحنا ضعاف مش زمننا بعترف، شعارات عجانب غزة متأسف، انا البسيط شو بإيدي اسوي، كيف بقدر اساعد بلا ما اضحي بفتافيت، سمعونيش زغاريد ابننا بالحطب بنبارك لامي الشهيد، بعزك على المعاناة وبتمنى لك الحياة، بحدى الغضب بجر لا مبالاة، فكل يترج من الخير عرب والعرب اللي بتعملوه هيك غلط، خلص نعطي لرؤوس اموال شرعيه تحصد الاخضر واليابس بحقول بشريه، بتخيلوا عشان احنا ما عنا نولد ديمقراطيه وبيزرعوا لنا حكام سياسيه بخصيه، تذكر او ما تتذكر جيشك علينا تجبر لما كنا ندافع له نحيي الله اكبر، تذكر او ما تتذكر جيشك علينا تجبر لما كنا ندافع يا نحيي الله اكبر. خلص نعطي لرؤوس اموال شرعيه تحصد الاخضر واليابس بحقوق بشريه، بتكبروا علينا عشان عجزنا نولد ديمقراطيه وبيزرعوا لنا حكام سياسيه بخصيه، تذكر او ما تتذكر جيشك علينا تجبر لما كنا ندافع له نحيي الله اكبر. شكرا.